التاريخ. تنسيق التاريخ هو الدرس الذي سوف نتحدث عنه اليوم. لدينا عدة أساليب لنرى التاريخ فيه. لدينا التاريخ الطويل والتاريخ القصير والتاريخ الفاصل بينهما إشارة داش، والتاريخ فيه اسم اليوم واسم الشهر. نحن لدينا برمجة تقول هذه البرمجة إذا تم حذف، الآن سوف نحذف داتا ونطلب البرمجة الآن، نرى تم التنفيذ في أي 1 وأي 2 وأي 3 وأي 4 وأي 5. كل هذه الخلايا تحتفظ بتنسيق خاص لها. هذا التنسيق مع خصوصية العام، خصوصية تنسيق طويل، تنسيق قصير، تنسيق فيه اسم الشهر واسم اليوم، 4 دي للاسم اليوم، 4 إن لاسم الشهر، والتنسيق الآخر الذي نعرفه بالأمور اللوتينية. ما هي البرمجة؟ البرمجة أننا أعطينا لمتغير خاصية التاريخ، وهنا هذا المتغير قلنا له احتفظ بتاريخ اليوم، وتم تعميم المتغير التاريخ اليوم أنه نريده بهذا التنسيق. فإذا هذه البرمجة تعطي التاريخ المطلوب، هذه البرمجة تعطي 1 2 3 لديها برمجة خاصة، أما 4 و5 لديها برمجة خاصة. جميع هذه البرمجيات تعالج تنسيق التاريخ، نستفيد منها في عملية إدخال خانة التاريخ ضمن نماذجنا البرمجية. نلتقي غدا إن شاء الله. معكم مبرمج جورج جوزيف.